ابسط حاجه، واحد حقوقها ماهوش ماخذه. عندي ابسط حاجه، عندي 24 سنة انا نخدم في البلديه، جيبوا في عباد ما خدمتش جملة صبحت مترسمه، وكنت نتكلم على حقي يقولوا كيفاش يعملوا في concours ات، يجيبوا فيها عباد من برا يرسموا فيها تحت الطاوله. عندك فلوس تترسم، ما عندكش ما ترسم. لهنا في ولاد جندوبه عندك تسوى، ما عندكش ما تسوي. صح بالله لهنا بجاه ربي شنو باش يفرحك؟ انت في بلادك ما لقيت، انت في بلادك ما لقيتش حريتك وما لقيتش حقوقك، وكي تجي تمشي تحرق يقول لك كيفاش وعلاش. هي انت في بلادي ما عطيتنيش حقوقي، ابسط حاجة 24 سنة صاحبي. يمكن يستنوا في نوصل 60 عام وبعدك يقولوا لي برا صباح على خير في الامين، خاطر الوضع عضاي ما عادش يخمم باش ما عادش يوكل الخبز. لهنا في بلادنا ذي يحبوك تسرق، يحبوك تبيع الكبسه، يحبوك تعمل مواضيع، يحبوك تعمل اجرام. لهنا يشوفوك تخدم يستفزوك، بالعكس زيد انت تبدا تخدم وتطلب حقوقك، ابسط حاجة كي تطلب حقوقك ولا يبعثوك العباد باش يزيدوا يستفزوك. لهنا بلاد مش بلاد ظلم، اكثر من الظلم صديق. وتتكلم على حقك تولي غلط، تمشي لهم يطلبوا لك الحاكم. لهنا معلم واحد ولا يخدم في المافيا ولا يخدم في الدولة، ما فهمت شيء.